سلام حنوناتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاية لاباس، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال، تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي العالمين. اليوم حنوناتي على بالنا باللي اليوم المباراة وربي ينجحهم ان شاء الله يا ربي العالمين. راني كره في الكوزينة وكره في ال chambre. اش باغي ندير؟ اش باغي ندير؟ ما عندك ما ديري حاجة باينة يليق ديري الحمى نكتافك لوليداتك الحشا. هنا يا حنوناتي جيتكم بواحد الوصفة خطيرة شيريت يا حبيبتي، تجيك ما شاء الله، تجيك عسل المعسل، تجيك شهده. هنا يا حنوناتي جيتكم بواحد الوصفة تاع الكبده تاع الدجاج. هنا غادي نديرها في الكيكوطه بالحمص. هنايا عندي حنوناتي الكبده تاع الدجاج، كنت غسلتها غاية الغاية بالماء والخل والملح، عارفين فيها الدم وكاع، وقطعتها. وعندي هنايا حبيبات تاع الحمص، وهنايا عندي حبه بصله اللي كنت ربيتها، وعندي 3 فصوص تاع الثوم، وعندي هنايا حبه طوماطيس. وكون كيما تعرفوا الشيرات على حسب الافراد العائلة. هنايا حنوناتي نبدو بالوصفة، وصلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، وسموا بسم الله الشيرات. هنايا الشيرات نديروا الزيت، ديري ذي الحبة تاع البصله. هذه الوصفة تجي حلوة ما شاء الله عسل، وعارفين البرد وكاع يليق الكيكوطه. وهنايا عندي الثوم، هذه الوصفة تبغي الثوم والقزبر الشيرات. هنايا الشيرات عندي الملح، عندي فلفل اسود، وعندي هنايا الزعفران الشيرات، عندي هنا الكركم، وعندي السكين الجبير. هنا الشيرات نقلو les épices مع الزيت مع البصله، نقلوها اللي قطعت تكرمل. شيرات هنايا البصله تاعي تكرملت. نجيبو الطوماطيس، وجيبي ذوك الحبيبات تاع الحمص. وهنايا حنوناتي باش تجيك الماكلة حلوة اللي تمرقي بالمحامي، تجيك ما شاء الله الشيرات. هنايا مرقي حنونتي وما تكثريش. انا هنايا ما نرميش الكبده تاعي، راكم عارفين الكبده تاع الدجاج والكيكوطه كتبلي عليها غادي تولي عقده. هنايا نخلوه غير الحمص نبلعو عليه يطيب، وكي يطيب لنا الحمص عاد نديرو الكبده تاعنا. هنايا الشيرات طابت لي، شوفوا الشيرات كي جات ما شاء الله. هنايا نديرو الكبده تاعنا، والكبده خلوها مده 5 دقائق maximum، 5 دقائق طيب. وعارفين بلي الكبده ما فيهاش الروح اللي طيب. وهنايا الشيرات راها طابت لي الكبده تاعي، جات ما شاء الله الشيرات، وشهيتكم في الجنة. وسمحوا لي حنونات اللي راهم يتوحموا، شهيتكم في الجنة. ما تنسوش حنوناتي تعاودوا هذه الوصفة وديروا لي les j'aime les commentaires وبارطاجوا لي حنوناتي الفيديو. وما تنسوش حنوناتي. تفعيل الجرس باش هكا يوصلكم كل ما هو جديد. هنا نخليكم حنوناتي، وتهلوا في رواحكم وتهلوا في وليداتكم، وفي حصة قادمة ان شاء الله. سلام.